العمر، الحب، الكبيدات. ضربوا لي على كنزه وهي لما دايرة السطوريات، وكنزه دايرة السطوريات، ضربوا لي. اختي سيري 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 تفرجوا، سيروا. ça va بعدا؟ اخباركم؟ كلشي على خير؟ واليوم غبرت فاش عرفتي كل ما هو ركن جبدته، الركان ديال بيتي، ديال الكوزينه، ديال عرفتي كنحس راسي ماشي منظمه، شي حاجة اكثر من منظمه. شوفوا، انا راه فيا راه يقدر انا اللي فيا المشكل البنات. باش نقول لكم، انا شوفوا، الطوية الطوية خاصها تكون طويه، الحطه خاصها تكون حطه، راه مشكلة sinon كنلقى راسي. دابا مثلا نعطيكم exemple، شتي الا شفت صافي، الا شفت باغي الجينات البيض الوسط والزرق فوق منه والزرق لتحت والكحل وسط، الا كانوا اللوان، ما تضحكوش عليا، الا كانوا اللوان ما مرتبينش كنحس عقلي ما مرتبش، عرفتي؟ ما كنقدرش نشوف، مشكل. تقول لي راه واقيلا اختي راه انت اللي psychopathe مع راسك. ايوا اختي، شوف، التنظيم زوين. ما احلى تدخلي لدارك، تحلي بلاكارك، تلقاي مستف زوين، تلقاي بلاكار راجلك زوين، وليداتك حتى هما، الكوزينة كلها البهارات مع البهارات وهذا مع هذا، ماشي شي فوق شي فوق. ناري ديك الدربيزه، ناري، شوفي، الا كانت عندي انا ديك الدربيزه كتلقايني والله حتى بحال شوية مديبريميا، والله حتى معاكم بصح. ايوا اختي غيسالي لنا هاد story. اش ديري اليوم؟ اش ديري؟ اش تديري؟ انا غنصاوب les crêpes وداكشي ونخرج اختي لجهة البحر.